السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الحضور والمستمعون الكرام. هذا الدرس يتعلق من درس السابق، يعني من درس الإعراب والبناء. ما الإعراب؟ الإعراب هو تغيير أواخر الكلمات لاختلاف العوامل الداخلة عليها، أي أن الكلمات ستتغير بحسب مواقعها في الجملة. ما مثال ذلك؟ حضر محمد، رأيت محمدا، مررت بمحمد. هل آخر محمد، يعني كلمة محمد طرفها، يعني ما الحال؟ الدال تغير؟ نعم قد تغير، يعني تغيير الأواخر بحسب مواقعها. كلمة محمد معربة، كلمة محمد معربة وحال آخرها قد تغير. انتهى الإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.